دونك قلت لي عبدو pour les formations les plus utilisées في اكسل عندك لا فونكسيون سوم موين مين وماكس نستعملوهم بزاف، لا فونكسيون سي نستعملوها تاني بزاف، نخدموا بالفيلتر ولو تري مالغري ماشي دي فونكسيون نستعملوهم، نستعملوا لا فونكسيون ام بي بوان سي سوم بوان سي هادو تاني نستعملوهم، هادو في لو كا ستوندار، في لو كا ستوندار نخدموا بهم. ريشيرش في تاني نسحقوها كي نديرو لا ريشيرش تاني نستعملوها. تسمح لنا كيف لا فورماسيون كي خيرت لي فورماسيون لي فونكسيون باردون لي بلوس يوتيليزي هما اللي خيرتهم. مي كاين تقدر دير اذا تحقق حاجه ما عندكش لا فونكسيون تقدر دير لها تحوس يعطيك ماشي مشكل، مي انا كي خيرت لي فونكسيون لي بلوس يوتيليزي هكذا. شكرا يسلمك. زيدوا لنا سؤال اخر. ما كانش سؤال هنا. وشفنا في اكسل كيما من قبيله نسيم على لو دولار كومون فيكسي اون ريفيرونس، قلنا بلي نقدروا نستعملوا الدولار ونقدروا نرومبلاسيو الدولار باش سوا الدولار سوا نومي ولا لا كاز نسميوها. نقدر نسمي لا كاز باش هكذاك ما تهبطليش، ولو نون دو لا كاز نستعملوه في لا بار دو فورمول في لا بارتي غوش. هنا جو بو دوني ان نون لا كاز تاعي وليو ما يكون اسمها اديس ولا انا نسميها نعطيلها ان نون على حساب لو كونتوني، على حساب واش راني حابه، وكي نخدم بها نورمال، وكي نحب نعرف كيل سون لي كاز اللي راهم نومي كي نروح للانجلي فورمول يعطيني جيستيونير دو نون. معنا لو كان تجي هكذا نلقاها فاهمه علاش حتى لو كلاسور تاعنا ما سمينا حتى كاس، مي نقدر نسمي لي كاس كي نسميهم لي كاس تاني الخدمه تجيني سهله كوتي انه كي نقرا لا فورمول نفهم واش خممت بيسك بعد لا سينتاكس تاعها تكون صحيحه هكذا. وتاني من جهه واحده اخرى كي نستعمل لا بواني دو روكوبي ما تبدليش تبقى توجور لا ميم. نتوما اللي تخيروا الخدمه اسكو تسميو لا كاز ولا تستعملوا لو دولار في زوج صحاح. سي بون سي بون صح. اذا ما كانش كاستيون نوري لكم حاجه صغيره نديروا شويه لا ريشيرش عليها اليوم باش غدوه ان شاء الله كي نخدمها تجيني سهله. وين لو بوين اللي قلت لي عليها نسيم لي لاتر ولا ماشي شرط اي حاجه لاتر يا خي قلت لك ولا انفلوب استاذ انفلوب نو في الوورد نورمالمون في الوورد برك في الوورد نعم استاذ. نوري لكم وين راهي جايه خربوا شويه فيها باش غدوه ان شاء الله كي نخدموها تبان لكم ونسحقوها ماشي غير استاذ كي نخدموهم كونسا سامبريم كيفاش يخرجوا؟ والو يخرجوا نورمال سي دي باج عادي. دي باج برك عادي في اونغلي بوبلي بوستاج. هذه انفلوب هذه ديروا لي اون بتيت ريشيرش عليها اليوم باش غدوه ان شاء الله كي نخدموها تجينا سهله هكذا. هذه مليحه كي نخدم بها هي وبيسك راح نشوفوها غدوه ان شاء الله. هذه بيسك راح نهضر عليها غدوه راح نهضر مم على هذه لابارتي كيف هنا كي نقول انفلوب شوفوا الشكل تاع ليكون
فيها ما يهمنيش انا التامبر بصح فيها لو نون تاع لو ديستيناتير. هاي ديستيناتير وديستيناتير بيان سور باش نجيبها لازم نعرف وين شكون هو. حاب يقول لازم لا ليست تكون محلوله ديجا من قبل متى حنخدم بلا بارتي هذه تاني. هذه اللي هي هنا اونغلي بوبلي بوستاج نستعملوها باش نكريو لي سيرتيفيكات نكريو لي زونفلوب نكريو باغ اكزومبل لي زاتيستاسيون نكريو لي تيتر دو كونجي لوردر دو ميسيون اكسيتيرا. حاب يقول حاجه مخدومه بنفس الطريقه ما تتبدلش هي نفسها كيما هادو واش راني نحكي نفسها ما تتبدلش بصح واش يتبدل لو ديسيناتير اسمو لادريس دات نيسونس هذو اللي يتبدلوا. معناتها انا كي نخمم واش نخمم بلي عندي اون طابل فيها كاع لي زانفورماسيون ومن بعد نكري لو موديل تاعي كي نخير اون بيرسون ونقول له ابليكي يعاود يدخل لي كامل لي دوني. ما نبقاش كل ما يجي واحد نخدم الخدمه من دار وجديد. حبي قلت ما تخيلوا في الخدمه عندكم تيتر دو كونجي باغ اكزومبل ماشي اللي يجي لازم نعاود نكتب له لو تيتر دو كونجي ونخدم عليه. لا انا في لا لوجيك عندي اون طابل كبيره فيها لا ليست كامل تاع كامل لي زومبلويي و لو دوكيومون تاعي تيتر دو كونجي راهو مخدوم وواجد. كي يجي واحد يقول لي نسحق تيتر دو كونجي قال له اسمك نخير نحوس على اسمه في لا طابل ديالي نقول للوورد اوكي وحده يدخل لي زانفورماسيون قال هذا لو نون برينون دات نيسونس واش من سيرفيس تيتر دو كونجي من دات كذا دات كذا اكسترا. تخدم وحدها سي اوتوماتيك. واذا كانت الخدمه تبدا اوتوماتيك الوقت بيان سور راح يكون بزاف قصير ما يطلبناش بزاف وقت. هكذا دونك هذا لو بوين. اذا ما عندكم سؤال اخر ماشي هذه حاجه جديده حوسوا وي امل بيبلي بوستاج هذايا لازم تكوني كاتبه كاش عفسه باش يشعل لك باسكو راهو مديزاكتيفي. بيان سور لازم تكون عندك حاجه ديري وي هذا انا لازم تكون عندك لا طابل محلوله باش يقدر باش يتاكتيفاو بيان سور. وهذا واش راني نقول ما لازم تكتبي باش تسيوني باش ينحل. ماشي تكتبي تكست راني نكتبها وما كاين والو كتبوا حاجه واحده اخرى. حوسوا ديروا شويه لا ريشيرش باش تبان لكم غدوه سهله بالخف نخدموها. واذا عندكم سؤال واحد اخر ماشي هذا خليوه غدوه. اذا عندكم سؤال واحد اخر في الوورد قولوا لي. استاذه ماشي الوورد الاكسل شويه عفايس هكايا ما قولي لي اعطيني ماشي حاجه نسيتهم شويه نسيت كنت هذه اختار حنقول لك عليهم مي معليش عاودي ريفيزي العشيه في الباور نسيت. معليش عاودي ريفيزي العشيه وكتبيهم نوطيهم في ورقه وقولي لي غدوه ماشي مشكل يكفينا غدوه الوقت نديروهم باسكو غدوه سي لا ديرنيير سيونس عاودوا نديروا لي كامل لي ريمارك دونك نعاودوا نديروا ريفيزيون على الوورد اذا عندكم شي سؤال عليه ونشوفوا بلي بوستاج كيفاش نخدموا به واش حاب يقول نديروا حاجه براتيك تبان لكم مليح واللي عنده سؤال يطرحه ماشي مشكل. سلام. ايه استاذ على في زوج تحديمي من فوق ما فهمتش واش معناتها علاه انا كتبتها شفتك كيف درتيها بصح داخل راسي مانيش فاهمه كي وعلاه. عاودي اما شكون هي كيما دوكا حليتي الدوسي تاع ليكزارسيس هذاك تاع واسمو لا ريشيرش فيو كي كتبتي كي نكتبوا لا فونكسيون سي وكذا انت حليتي زوج لي غيمي حليتي لي غيمي دائما ديري في راسك باللي دائما ديري في هذوك كاع درتي بوين شوف لا امل ديري دائما في راسك باللي ها هم هاي ديري في راسك دائما باللي لي غيمي حلوهم كي نحبوا تكست si on veut donner un texte لازم نديروه entre guillemets. معناتها هنا كي راني دايره سي A32 ايكال حليت غيومي وغلقت غيومي ما كاين والو بينات اونتر لي غيومي معناتها ما كاينش ان تكست
بصح كي تحلي لي غيومي ودرتي كتيبه بيناتهم لو كود نيكزيست با يعطيهولي هو. أستاذة الكيمي واش حب يقول كي تحلي زوج توجور يكون عندك ان تكست راكي حابه تافيشيه ديري لي غيومي دائما. لو كان ما ديريش لي غيومي زعما شوفي هنايا راح نحيهم، شوفي راح نحيهم لو كود نيكزيست با راني نحيت لي غيومي. هو ما يقول لك والو بصح لو كود هكذا بصح. لو كان دوك نجي نكتب ان كود شوفي مليحه واش كتب لي؟ كتب لي دياز نو. علاش؟ على خاطر انا راني كاتبه لو كود ا جا اسكو لا كاز راهي فيد. لا دونك يجي لهنا ومن بعد يجي لي كاز من A7 حتى ل A13 يحوس على هذه لا كاز ما يلقاهاش ايغال زيرو يجي يكتب هذا لو تكست لو كود نيكزيست با. ومن بعد تيك واش يلقى هذا لو كود نيكزيست با ماشي اونتر غيومي. دونك بالنسبه ليه سي اون فونكسيون ما يعرفهاش. كتب لي ايرور دياز نو. باغ كونطخ لو كان انا لو كود نيكزيست با ديرو اونتر غيومي واش يفهم باللي سي جو تكست يرفدو كيما راهو ويحطه لي. ها فهمتيني امل؟ دونك كي ديري ان تكست اونتر غيومي كوم سي راكي تقولي له ما يهمكش واش راني كاتبه رفدو كيما راهو وعطيهولي. بصح لو كان ما ديريش لي غيومي يولي كيما لي فونكسيون اللي قريناهم صوم موين مين ما يعرفهمش ويافيشي لك ايرور بيسك ما يعرفوش يكتب لك دياز نو معناتها هذاك واش قلتي له ديرهولي لو نو ما يعرفوش هو. فوالا سي بون امل بان لك. زيدولي. سلام. نعم. سلام. وش هي الأهمية تاع ريفيرونس في الوورد؟ ما وش يفيد؟ في الوورد نعم. ريفيرونس واش تقصد بريفيرونس؟ دقيقة. واش تقصد دقيقه برك نسيم واش تقصد بريفيرونس عندو؟ دقيقه نسيم. ريفيرونس صادق قدام بيبلي بوستاج ريفيزيون ريفيرونس وي. لا ريفيرونس وي. ريفيرونس هادية تقدر تزيد لي نوت با دو باج، تقدر تزيد لا طابل ديلوستراسيون، تقدر تزيد اون طابل دو ليجوند. هادوما نكتب باغ اكزومبل ان تكست هكذا ونعطيلو لا ريفيرونس تاعو. شفت كيما في لي ميموار يكتب لك عبسه ومن بعد يدير لك قدامه صغير والتحت في لاباج يقول لك وشنو هذاك الامر واش من كتاب جابو واش من ريفيرونس جابها دي ريفيرونس. دونك نجي هكذا نقولوا انسيري اون نوت با دو باج فوالا ونكتب باغ اكزومبل لو ليفر كذا. واش دار لي هنايا؟ دار لي هنا الان وهذا الان ها واش حب يقول هذا واش حب يقول لي ريفيرونس كيما تاع ويكيبيديا. كيما تاع ويكيبيديا وي هذيك هي معناتها كل حاجه يكتبوها منين جابوها وتلقاها في لي تاز كاينه في لي تاز في لي ليف دي فوا نلقاوها معناتها كيما المعقولات ولا قال ماشي ديالي هذه تاع فلان ولقيتها في الكتاب الفلاني هذه هي واش حاب يقول لي ريفيرونس وي. وفي لي تاز كامل لازم يديروا لي ريفيرونس عندهم ميموار فان ديتود داروا ميموار تاعهم البحث هذاك ماشي هما خدموه جابوا من واحد قال هكا واحد دار هكذا
دونك لازم يحطوا لي ريفيرونس. لي ريفيرونس يجوا في لي باج. لا تاب دي ماتيير ماشي كيما ريفيرونس مي بالميم برينسيپ بصح. لا تاب دي ماتيير ترفد لك كامل الدوكيومون شاك لي تيتر الكبار وين راهم جايين سور كيل باج. بصح لي ريفيرونس في لا ميم باج كاينه اون دوني راهي في لا باج قال واش من ريفيرونس جبت لانفورماسيون هذه جبتها ابارتير دو كيل سيت ابارتير دو كيل ليفر منين جبتها. هذه هي. دونك داخله نقدروا نقولوا بلي داخله فيها حقوق الطبع. نقدروا نقولوا وي. انت هذيك المعلومه ماشي ديالي ماشي تاعي ديتها من كتاب واحد اخر ومن بعد تيك انت كي تخدم ومن بعد كي ترفد انت باغ اكزومبل ميموار تاعك شي واحد باش تقول باللي صح عنده الداخل عنده المعلومه الداخل مليحه صح كي نجي نفيريفي لي ريفيرونس خدم ابارتير دو كيل ليفر واش مكتبات يستعملهم واش من ميموار استعمل واش من ريفيو خدم. ما هنا نقدر نعرف باللي لا دوني اللي داخل مليحه ولا لا. هذا واش حاب يقول لي ريفيرونس. شكرا جزيلا. يعيش في سنك. زيدوا سؤال اخر. لازم لا براتيكا لازم تبراتيكيو مليح باش يبانوا لكم واش راكم تخدموا سينو ما يبانش الخدمه تاعكم قاعد يبان لكم كلش نورمال. وي نسيت تفضل. انا C'est des recherches, on peut faire des calculs dans un tableau في الوورد. تجي هكذا انسيرسيون diapo je pense. انسيرسيون تابلو فوالا واش تقرا لتحتها في دو كالكول اكسل هكذا. ثم لازم تكون محلوله في دو كالكول. لا هو هنا لوفيس واش دار قدر يليي اونتر لي دو لوجيسيال يدير اون ليزون اونتر لي دو لوجيسيال. مي دوك انت شوف مليحه راح نقول له جو في اسيري ديري لنا اكزومبل تعيشي فوالا حندير جوستومون راح ندير شكرا. فوالا يسلمك. واش صرا هنا واش تشوف واش يبان لك وين رانا هنا ورانا في الوورد ولا في الاكسل؟ انا في الاكسل. انا في الاكسل بصح كنا في الوورد. نعم سادة. فوالا دونك هنا هكذا تخدم عادي. ها هي 12 3 5 14 كيما حبيت 2 فوالا نسقم لو طابلو تاعي اهو ندير له اون بوردور كيما نحب. هنا راني نخدم في الاكسل نحسب ايغال هذه فوا هذه هاهي نجبد هكذا راني حسبت كملت نعاود نكليكي هنايا في الفيد. واش صرا كي كان الكورسور كي كان الكورسور تحت دارها له تحت هكذا. نعم سادة. اوكي كي نعاود نكليكي لداخل باش نعاود نموديفيه دوبل كليك يعاود يروح للاكسل ويعاود يمد لي لاما. دونك نقدر نخدم بهم اون باراليل نقدر سي بوسيبل. فوالا سي بوسيبل وين باغ اكزومبل تقول لي في الخدمه نسحق زعما انسيرسيون تري رابط نسير الباج فيرج فوالا هاي لاباج تاعي تقول لي باللي راني حاب نكتب كتيبه هنا مسقمه ومن بعد ندير واحد الحساب نكتب نورمال عادي كاني في الوورد نكتب نورمال كيما نحب نسقم كيما راني حابه عادي. ومن بعد كي نسحق لو طابلو نجيبو نروح طابلو ونجيب اون فوي دو كالكول اكسل نكتب كيما راني حابه. كي نكمل نكليكي برا ونحسب يعاود يخرج من الاكسل يعاود يولي للوورد ويبقى لي طابلو هذا. وهذا كي ندير ابيرسو افون امبريسيون راكم تشوفوا هنا لو كادرياج هذا نعاود نجي لازم نحيه نجي هنا افيشاج نحي لو كادرياج شوفوا هكذا راهو راح. شوفوا مليح هنايا هنا جي انولي لو كادرياج جي ماسكي لو كادرياج مي هنا مازال لو اكزيستي بصح هكذا صار جيم كي نابريمي صافيك. هنايا لازم بويسك لو كادرياج هذا نعاود نولي طابلو فوقاني بويسك لو كادرياج هذا اللي حابه نحيه ماشي تابع للوورد تابع للاكسل. دونك نعاود ندخل داخل لو طابلو ديالي باش يعاود يديني هو
l'excel باش نماسكي لو كادرياج نروح الافيشاج كادرياج راهي كوشي ديكوشيها هكذا هاي ابيرسو هكذا سي اوكي مي ما يقدرش بيان سور نسيم ما يقدرش واحد يدير الخدمه هذه هو ما راهوش فاهم الاكسل اوكي استاذ. فوالا ولا ماهوش فاهم الوورد ما يقدرش يدير لا ليزون بيناتهم. استاذ une dernière question. نعم استاذ كيفاش نديرو فيليغرام ونموديفيوه الفيليغرام؟ فيليغران تكست جو باغ اكزومبل كيما هنا نديرو ايكوين شفافه تجي شفافه تروح لديسبوزي دقيقه برك كرياسيون نورمال تبدل من فيرسيون لفيرسيون. انا راني في 2016 راني في 2016 في 2016 في كرياسيون اللي كاين فيليغران. اوكي سارة. فوالا في لا فيرسيون اللي من قبل في ميزون باج الله اعلم ميزون باج اللي كاين فيليغران. فوالا واش يعطي لك هاي يعطيك بليزيور تيب. انا لو كان خير واحد فيهم حيكتب لي برويون. نعم انا نقول له فيليغران بيرسوناليزي. كي نجي لهنا فيليغران بيرسوناليزي هو راهو مخير با دو فيليغران وبيان سور لو دوكيومون تاعي ما فيهش فيليغران. نقدر نجيب اون ايماج ونديرها كون فيليغران دونك نخير برك ايماج هذه التكتيبه ونقدر نقول له اني حابه تكست اون فيليغران وهنا في تكست اللي نعطي له لو تكست تاعي ايكول ايكوين هكذا ايكول ايكوين ومن بعد يقول لي اسكو تحبي يكون دياغونال ولا اوريزونتال. انا نخليه دياغونال اوكي ها هو شغال خرج اوكي هكذا. برك الحاجه هنا لا ريمارك هنا في الفيليغران ماشي كيما قرينا ديجا من قبل وين نقدر نقولوا ديره لي غير في لا سيكسيون هذه ولا ما عندوش يدير على كلش كامل الدوكيمون يدير فيه فيليغران. سما لو كان عندي بليزيور سيكسيون ما يقدرش يقسمهم. و سي جو فو سوبريمي لو فيليغران سوا راح نقول له دوك هنايا با دو فيليغران ولا نعاود نجي هنا نقول له سوبريمي لو فيليغران. دونك لو فيليغران واش راح يدير راح يعطي لك بصمه على الدوكيمون تاعك. تقدر دير اسم الشركه تقدر دير لوغو تاع الشركه اي حاجه. انا باش واحد كيحل ما يقرا بصح يبان له من اللور ماشي هذا ما يبان كوم سي سي ان اوبجي وورد ارت كوم سي سي ان اوبجي وورد يبان هكذا يبان كوم سي سي ان اوبجي وورد ارت افيك اون كولور غريز وداير بصح هو لا هذا ما يتسيليكسيوناش يبقى هنا وحده هذه وحده. ولو كان نقول لك باللي ندير لوبجي وورد ارت تيماجيني عندك ان دوكيمون فيه 100 باج مانيش راح ندير 100 اوبجي بزاف. دونك لو فيليغران هو يدير الخدمه هذه سور شاك باج ينسيري ان تكست هكذا كيما رانا حابين. داكوغ سار هذه هي صح. زيدونا سؤال اخر. سلام. نعم سلام بيسك نقدروا نديروا دمج ما بين الوورد والاكسل داخل دوكيمون الوورد. اسكو نقدروا داخل دوكيمون تاع الوورد ندمجوا مع الاكسل والباوربوينت؟ عاود لي ورك وعاودوا يعني بيسك لنا درنا ادماج ما بين الوورد. اسكو نقدروا نقدروا نديروا ادماج ما بين الوورد والاكسل وباوربوينت داخل الدوكيمون تاع الوورد. ما يعطيلكش انسيرسيون دقيقه باش ما نغلطكش دقيقه ما فيهاش نو ما فيهاش. كي تروح للانسيرسيون ما كانش انسيري ان اوبجي وورد ارت ما كانش بصح كي تكون في باردون ماشي وورد ارت باوربوينت نشوف بصح كي تكون باردون كي تكون هنا سنحلو واحد جديد هنايا كي تجي هكذا يعطيك هكذا هنايا هنا جو بو انسيري باغ اكزومبل اكسل ان تابلو ان غراف هنا اوكي راك تشوف
وهكذا أعطاني يساوي. راح نحسب راح نديرها قدامكم، ما نستعملش هكذا. فوالا واو احسبها لي، احسبها عادي. مي برك ياخذ كامل لي سيري مع بعض. بصح هو واش ياخذ ماشي ان شيفر ريزولتا، مي ان شيفر حسبوا ورسموا هاو زادوا هنايا. فهمتني؟ نعم سلام. فوالا دونك هنا نقدر صح. انا ما نقولش ما نقدرش ندمج اكسل هكذا، ما نقدرش اكسل هكذا نورمال. بصح في الوورد ما نقدرش، ما حاش نجيب ان دوكيمون نحطو ديجا سي اي لوجيك كي تخمم. بصح هكذا ان طابلو هكذا نجي هنا يقول لي انسيري ان طابلو شحال 5 و 2 اوكي ونخدم. اوكي يا اخي مي هي مالغري هما شغل لي في بعض، هما كامل اوفيس يا اخي كي نانستاليو اوفيس يجوا كامل مع بعض. بصح حنايا في الخدمه لازم في راسي تفصل، قال واش راني حاب ندير، واش نخير الوورد ولا الاكسل، كل واحد متخصص في امر. مي بيان سور حنايا علاش باوربوينت كي نحب انا كي نحب ندير اون بريزونطاسيون نسحق دو تيكست، نقدر نسحق ان طابلو، نقدر نسحق ان غراف باش كي نبريزونطيه، نقدر هذوما كامل نقدر نسحقهم. دونك على بها يكونوا شويه لي. سينو الوورد باينه، الوورد قلبتو كرياسيون تاع لي رابور، اكسل فيه حسابات بور فار دي بيلون اكسترا دي غراف. مي نقدر نخلط هكذا شويه شويه، نقدر نلقى روحي ماشي مشكل. ليسونسيال واحد يكون يميتريزيهم في 3. فوالا شكرا سلام. يسلمك. سؤال آخر؟ أستاذة نعم. غدا في الحصة الأخيرة نعم. عندي واحد الموديل ما فهمتوش كاع أستاذة، على بالك الدومين تاعكم ولا تفهميني شوية برك على لا مانتونونس وشنو ولا حبيتي أستاذة؟ مانتونونس وشنو؟ بيسي؟ دخلت فيها الديباناج ما فهمت فيها والو أستاذة. واش فهمينا أبوبخي واش مدولك عطاولك وشنو؟ واش دير؟ الموديل هذاك أستاذة البيسي دوك طفيتو كذا. غدا نقول لك أستاذة ما عطاولك تمارين أسئلة؟ لا ماشي أسئلة أستاذة، سي باش نحفظو مي جي با بيان كومبخي برك. ابعث على لي دوك نبعث بعث لك لك فيشي. دوك نبعث لك ولا بعثوا لي في الميسنجر. بعث لي فيشي في الميسنجر باش اوكي هما سادة نشوفوا. شكرا. يسلمك. لا شكرا. يسلمك. انا تفهميني برك سادة لي ماشي بوان مشكل، باش هما نقراه سادة. قبل الوقت باش نربح الوقت برك. اوكي سادة يعطيك صح. يسلمك. زيدوا سؤال آخر؟ ما كاش سؤال؟ ما كاش سؤال؟ سي بون سادة. صحة والبقية؟ سي بون. دونك ما نحبسوا هنايا، غدوة إن شاء الله في نفس الوقت على 1:30. اوكي هكذا. دونك تهلاو في روحكم، عاودوا برك ديروا لا ريشيرش كيما قلت لكم. يسلمكم عاودوا برك ديروا لا ريشيرش تاع بيبلي بوستاج باش نخدموها، تفهموا الانتيغي تاعها واش نديروا به باش يجينا ساهل غدوة إن شاء الله. اوكي يعطيكم الصحة. دونك غدا إن شاء الله. شكرا بارك الله فيكم. ان شاء الله. مع السلامة. وعليكم السلام. مع السلامة.